السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ردينا لكم فيديو جديد، وفيديو اليوم فيديو مختلف. فيديو اليوم راح الموكب مالتنا، يعني تحضيرات الموكب ودخول الموكب كذلك. يولد اعذرونا، صار 12 يوم منزلين فيديو، بس راح نرجع وننزل لكم احسن. فراح نروح للموكب ونراويكم شنو الموكب وشنو نزلته. خليكم الفيديو. هسه راح نروح البيت صاحبنا، هناك راح نلبس يمه زي ابيض، بس اهل الرياض، اهل الرايات، العفو. احنا موكبنا استعراض، استعراض رايات. فشنو راح نروح يمه، هو بدل. راح تقولون هسه ليش لابس اسود وكذا؟ راح انزع هدومي يمه والبس ابيض واطلع اكمل تصوير. وهاي جاي اركض، لو الحق لو ما الحق، لان هم يطلع الموكب 8:30 او 9، لازم كنت ب8 موجود غادي، تبدل هدومك وكان العالم على ما تجي. يقول لنا غير ال8 لحد يجي. دقيت الركبه واسمع صوتي. يا ولد ادعوا لي الحق، لو الحق لو ما الحق، ادعوا لنا عمي. هسه وصلنا، هذا اول واحد، نكمل نطب الجواب. سد وصلنا بابا جماعتنا، هسه نكمل تبديله نرجع. اي هاي لا انت هي نص امامه ونص احنا. مثل ما تشوفون اخذنا راياتنا وطالعين، طالعين نرتب الرايات وين ممكن. جاهزين شباب؟ جاهزين وين؟ عافية. عباس مستعدين؟ ان شاء الله. عافية بالنشام، عافية. يا ولد هسه مثل ما تشوفون راح نروح نخلي الرايات بالموكب على ما نجهز الرايات ونكمل ويطلع الموكب. هسه راح تقولون ليش ما طلع وياكم الموكب؟ لا، الموكب تالينا قدام، بس احنا الرايات ببيت مؤمل صاحبنا جبناهن ونكمل، لان لا نطلع الموكب من مكان بعيد راح يصير مثل ما نقول العالم تتعب، فنطلع من يم السوق. زي ما تشتونه هسه مثل ما قلت لكم بدلنا الابيض، بدلنا العفو الاسود، لبسنا الابيض، لان احنا اهل الرايات استعراض شباب حي حسين، بس ابيض اهل الرايات فقط، اهل الموكب لا، ينزلون لون اسود وزناجيل، حتى اهل الدمام. يا ولد وصلنا، بس للاسف الموكب ما موجود، على ما تالي الموكب يجينا، موكبنا هنا راح يصير وينزل لجوا. عباس وين نروح؟ والله هنا تعال. ايه خلينا نطب جوا، طب جوا، اصعد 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 خيي. يا الله طب جوا، خلي راياتنا هنا بين ما يجي الموكب. هاي رايه، هاي رايه، عندي ذن البيض هم رايات، بس بعدنا ذيك رايه اجت حمراء هم كذلك، وبعد الرايات البقيه راح تجي. سالم اسد ياسر عيده مرة ثانية. عباس موفق. الكابتن حيفة نصفق الايدين، فيها روح وين خويا بعد اخ وحشة دياركم يا ما تمروا، وما ظنيت ابد بيتي قطعوا والجرحى والاموال والدعم اللوجستي وكل شيء انطينا، بس ما انطينا الارض والعرض، وظلت وحده وطننا ومقدساتنا بزنود النشامه بشواربهم بدوا روحنا. ايه حسيني غيور بدوا روحنا، رفرف رفرف للانصار. هلا بي هلا بي هلا بي هلا بي، وفى وفى، انزل حبيبي انزل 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 انزل، هلا بي هلا بي هلا بي هلا. هنا كمل الموكب، وللاسف ما اقدر اصور عليه لان انا شايل راية، انطيت الواحد قام يصور. هسه كملنا الموكب، راح ارد الرايات للبيت وننزع هدومنا البيض وارجع للولاية. راح انزل لكم كم فيديو من الولاية غير موكبنا، خليكم ويا الفيديو. كل شيء على قلبي الا صوره. وهنا ردينا الرايات، راح ندخل البيت. هذا الفيديو عفوي يعني هيك. شنو يا ابو خنجر؟ شنو ملثم؟ وين؟ بس.